منو لاحظ شغله بهذا البث ومنو انتبه لها؟ الطرفين مكسورين. هم مو يقولون فقط البنت تنكسر؟ انا ارجع واقول لكم والله العظيم الرجال اذا انكسر ينكسر اكثر من البنت. يعني خاف البنت يجوز تنجرح، بس شايفين الرجال من ينكسر؟ شايفين الرجال من يصير دمعته بعينه؟ وكل من يهايط من الشباب خلينا نقول ويقول لك انا ما انكسر، فاقول لكم والله العظيم كذاب. خليه ينكسر وشوفوا دمعته شلون تصير. دمعته تقهر الما ينقهر. يعني الصراحة كلش ضجت وانا بعيدا عن هذا الموضوع من شفتهم اثنينهم مكسورين، لين صعبة بيناتهم طفل وفوق الطفل طلاق مو شي هين. اصعب شي انا عندي بالحياة هو الطلاق، لان راح يفرق الاثنين عن بعض.